كندور هكا تلقى السبعه. I am the one, the way your son don't need a gun to get respect up on the street. What's up everybody، السلام عليكم. اليوم احنا رجعنا لكم من جديد في vlog عاوتاني واحد اخر. شحال هادي ما درنا شي vlog، احنا عاوتاني رجعنا لكم بالفلوغات عاوتاني، نوع شوية تحديات، مقالب، فلوغات. اليوم ان شاء الله غادي نشاركوا معكم الرحلة ديالنا، غادي نمشيو لحديقه الحيوانات في تماره. احنا دابا في la gare ديال عين السبع. شي النوار راه غيطلع دابا. ها 10:59. Oh my God. ما ركبناش مع 10:59، alors غادي نتسناو حتى لاش وعلى نهار بادي على زهرو من الاول ديالو. ديما يا اما تجي ال train يهرب عليك يا اما تلقى ال retard، هذا هو المشكل. السلام عليكم، احنا دابا طلعنا ال train. شوف شوف شوف، دابا الساعة 12:38 دقيقة. Eh ben voilà، حنا وصلنا للتمارة، ناخدو شي غديوه ديالنا اللي ناكلوها ونمشيو عاوتاني نشدو شي طاكسي ولا شي مركوب اللي دينا لا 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 دينا للحديقه ديال الحيوانات. غادي نحاولوا اننا نتغداو هنا. دابا الشتا كتشوفوا الشتا كتصب عليا. لوبيا. هاني الدراري اللي صورتكم ياك؟ هاني بخير، ça va؟ هاني. حفظكم الدراري، رجوله العمالة. كنت مزكور حليوه؟ ها؟ حليوه ولا شنو؟ انا déjà حليوه. حليوه وداعش. انا اللي نوضت الفازيقه ديال باريس. عمرك شتي هاد الوجه هذا؟ لا اخويا ما عمري. عمر شاف هاد الوجه هذا اخوتي. شوف دور. لا اخويا عمري ما شفت. عمر شتي هاد الوجه في يوتيوب؟ لا واقيلا ما عرفت. لا ما عرف الجاسوس. الجاسوس؟ انا كنعرف الجاسوس. وايلي. والله. حلف بالله. ولد الرباط. ما عرفتش انا مالي مع هاد النهار هذا. قلنا لمول الطاكسي يحطنا قريب للحديقه، هو حطنا حدا ال terrain هنايا. وا عباد الله، غادي نمشيو لهيه باش غادي نوصلوا لتما قريب للحديقه. Voilà حاليا كتصب الشتا، درنا وقفنا شوية بما صحات الشتا عاد باش نكملوا على رجلينا، حيت هنايا خلينا ال terrain ديال ال terrain ديالو مولاي عبد الله، ال terrain مولاي عبد الله. ها هو ال terrain بقى لهيه. اش ضيعنا صاحبي واحد الوقت، وعلى الاقل واخا ندورو فيها غير ساعة وحده، غير ساعة وحده. طالعه حبسنا هنا حدا هاد الشجرة هادي. النهار باين من صباحو، الصباح ما فقتش بكري ومشيت لل train وهرب عليا ال train، ودابا صبات الشتا وباقي مازال غادي نمشي لقدام باش نمشيو للحديقه. حتى كان نمشيو للحديقه ونلقاوها ساده. هذا هو المشكل، وغادي يطلع لينا النهار zéro. دابا voilà هذه هي الخريطة هنا، العباد ديال la forêt فين كاينه. شوف فين كاين السبع بعدا، السبع بغينا نمشيو للسبع ديالي فين. غنمشيو لهنا، نمشيو direct للسبع. Voilà هادو هما الاثمنه. انا طالب غادي نخلص 45 درهم باش غادي نمشيو ندورو في الحديقة، وغادي ندخلو حتى المتحف حتى هو. فتح لينا هذا الباب هذا باش غادي ندخلو الحديقة المتحف ديالنا. صافي من هنا. Voilà هذا هو المتحف. ترى خطير هادشي. هذا شنو هذا؟ هذا قال لك عظم ديالاش، عظمه كاملة تقدم تبين الاصابع الجانبية الهيروبون. شنو الهيروبون؟ فراسك المتحف كيكون فيه الثقيلة صاحبي، خصك تسكت، خصك تقول حتى حاجة. انواع ديال فصيلة الزرافات هنا، شنو ظبي الكويس ما سميتو هنايا، هذا النمس. المعنى الحقيقي ديال النمس هو هذا. اجي تشوف، اجي معاك كندور هكا، كندور هكا تلقى السبع. Oh my God, look at this. واو سبحان الله. واش ما كيعطش هادشي؟ ما كيعطش. باي. بالنسبة للناس اللي كيقراو البيولوجيا والجيولوجيا وداك الشيء، اللي جاو لهذا المتحف هذا غادي يعجبهم هذا الشيء. نتمنى الناس اللي بغاو يجيو يزوروا، يمشيو يزوروا حديقة الحيوانات ديال الرباط في هاد المتاحف، حيت هذا الشيء vraiment صراحة زوين وكتستافد في نفس الوقت. طلعني هذا الحيوان هذا سميتو ابو عدس. ابو عدس، ابو عدس، سلم عليك ابو عدس. الوقت خصنا l'objectif ديالنا حنا دابا شنو هو؟ خصنا نشوفوا كل شيء في اقل وقت، حيت ضيعنا الوقت، صبات علينا الشتا وباقا كتصب علينا الشتا. غادي نضربوا واحد الدورة خفيفة وغادي نفرجوكم معنا حتى نتوما، بقاو معنا هنا. سافانا الافريقيه، هيا بنا ندخل الى ماما افريكانو. اوه قديش يضربك هذا يوضرك. oh my God، فين وصلنا؟ عند السبع. وصلنا عند السبع، في عين السبع. هو السبع، السبوع، السبوع، شنو الاخر؟ راه هو الشيء. دابا السبع ما بغاش يزعف، ولكن انا غادي نزعر في بلاصتو. واللي كي جيت سبع. دخل راسك شويه. سبع ولا ما؟ ودخل راسك شويه. ها. زيد. هنا. دخل تما. ها. يلا. سبع. زقر. بش انا غادي نعتزل هذا صافي، مابقيتش غادي نعاود نجي للحديقه. واش عباد الله، واحد كيقول السبع بش بش، واه يا ناري. شي خطير الله الا معلم بالله. عوام عوام. القاموس يا قاموسه. الجاموسي. يا حلوة يا موسى. اطفال. اش الطير كيدير هنا صاحبي؟ هنا كاين القاموس، هذا اش كيدير هنا؟ بالقارن قامتك مع قامة الزرافة. طول الزرافة. نجوم نجوم. او بيس، تصورت مع الزرافة. انا راه تيبان لي بحال شي صوصيطة هنا. عرفتي السوشي؟ السوشي. بحال هكا قبل ما يتقطع. هنا يوجد الفيل الافريقي، معكم مرحبا السوداني. اين هو الفيل الافريقي؟ ايها الفيل الافريقي، كاينش فيل الافريقي ياك؟ عنده consultation مريض. اليوم كاين غا الجمجمة ديالو هي اللي غتشوف. هي الجمجمة ديال الفيل. يلا يلا تبعني تبعني، غادي تسد الحديقة دابا وما غيبقاش لينا الوقت، بغينا مازال نشوفوا حيوانات اخرى. ليمور. ليمون؟ شحال ليمون؟ مليون. تا وراق قداش هاد فرس النهر. لحم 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 يا خويا. ناري وجيب شي طاجين. ما نعاودش لك. طاجين. كتخيل غيخرج لنا واحد القرن من هنا، شنو غدير؟ انا بعدا باش ما نضحيش بحياتي وحياتك، انت شد جهة وانا شد جهه. وخليه يدوز. فين حنا نموتوا بجوج. موت وحده اللي كاينه، يا تموت انت يا تموت انت. المشكلة هو فاش كندير هذا الصوت هذا بنادم كيبدا يدور كيقلب فينا هو هذا القرد اللي كيغوت، وكاين شي قرد قدكم يا القروده. حنا دابا حاليا في واحد المنطقة تعليمية واللي مزيانه للدراري والناس اللي بغاو يعرفوا. كاينه مراحل التنقية كيوريك هنا كيفاش كينقيو الحولي. شوف دابا حاليا حنا في بلاصة فيها الطيور. المهم هادي الببغاء هادي سبحان الله هي حطات بيضة حطاتها لها واحد الدجاج بيض، عرفتي كي داير اصاحبي الصوت ديالو. فروج فروج باهم كبير. ما عرفتش واش دورتكم شفتكم داك الشيء كامل، ولكن انا اللي عليا درتو. كنبغي نضرب لكم موعد في vlog اخر، وكنشكركم بزاف حيت بقيتو تفرجتوا في ال vlog كامل وحتى الاخر بلقطة بلقطة، ما فلتوا حتى حاجة. كنشكركم وما تنساوش تهبطوا ديروا j'aime وشي commentaire زوين. OK فرقعوا لي هذا ال post j'aime واخا. What's up everybody، ciao. bye bye يا شيرين.